صوت شخير المسؤول أزعج سائر الوطن. الماء والضوء معا وزادها لص التكامل. الغلاء غلا بمرة غلا غلا غلغللي، وأنت يا سيئ لي ويا صوت لي في المعقل. فكم خدعتني خذلتني سرقتني، أغويتني جزيتني ولم تزد في مشرب ومأكلي. البرد سمقلني سمقلقل سمقللي. مهمة تدبلجت من عثرة التفاوض، حكومة تشكلت من قمة التناقض. جمع انتخاب اقتسموا كعكتهم كعكة لي. أضحكتني أبكيتني يا مزحة المثل في الخمل والكسل. ألهيتني أرقصتني موازن جلبت لي، مشاهر تواخم من عالم مثلي. والفيسبوك صور لي وجوههم سيلفللي، وصاحبي تغتغي وقهوة ليلكم تعمرها أرجلة معسلة لي. سهرتكم سرقتكم أضاعت لي مستقبلي، يا غافلا لما تركتها مهجورة لي. رجولة تجردت من حاتم وصلهجي، يا ويللي لليتلي. يا هيللي للوملي. وها أنا أردد لا لي. ولي يا ويلتي. جحافل تمترست في محور البيتللي، تطالب بي على أنني فاسد مخرب لي. أقف أمامكم ولا أدري بعدها لي، وقفة شامخ مرفوعا الرأس لي. أنا السوري الأصل لي من الأرض الجململ، أنادي أنا هائما الرب لي أن يفرج لي. فشعبنا مات حيا من القهر والجوع عللي. أنظم قصيدتي التي افتتحتها بصوت شخير المسؤول.